جيت نعرضكم كما يقولوا، العرضة تربح. c'est ادم كاسوري من وهران، normalement على حسب l'accent تعرفوا من وهران. نعرضكم بالمهرجان عالمي، un festival international اللي رايح يكون هنا في الجزائر في قصر الثقافة مفدي زكريا du 12 au 15 juillet ان شاء الله. c'est le festival d'Algérie. هذا festival كبير، je pense c'est le plus grand festival في l'Algérie غير تاع الضحك، تما اللي غادي يجوا غادي نقعدوا غير نضحكوا. c'est la cinquième édition ديالهم، يعني كانوا من قبل. c'est un festival اللي يجمع العديد من الفنانين، وين رايحين يكونوا فيه بزاف مفاجآت، رايحين يكونوا فيه des humoristes، des artistes. كاين la légende عبد القادر السيكتور، وليد صديقي، كاين aussi معاذ بن ناصر. هاد الخطرة راح يكونوا من العالم ومن الجزائر. كاين des Anglais، des Français، المهم غادي تضحكوا وكاع les langues. نظن انه هذه الفرصة باش تعاود تولي الخشبة الجزائرية تعاود تحيا، والفنانين يعاودوا يحيوا aussi المسرح الجزائري، والجمهور يزيد ي découvrir ويزيد يخرج ويزيد يشوف ويعاود يت connecta ربما مع الفن. انا رايح نكون sur scène ان شاء الله le 12، نهار le gala international le 12 juillet، ونكون كانا le 14 juillet نلعب stand-up تاعي، وماشي غير انا، رايحين يكونوا خوتي الجزائريين كل واحد يلعب stand-up تاعو. مرحبا بكم، ارواحوا. الحاجة الاولى اللي نديرها كي نطلع sur scène، je pense نشوف public، eye contact، anglophone aussi. les thèmes اللي غادي نهضر عليهم، je pense يليق تجيو تفرجوا، ما نقدر نقول لكم والو. alors le premier thème تاع le 12، je préfère نخليها surprise، بصح حاجة شابه وعلى بالي راح تعجب باذن الله، فيها message قوي. bon، festival Algérire، انا كنت نتمنى غير نتفرج ولاو عيطوا لي، الحمد لله، ça fait un grand plaisir. الناس اللي تبعني، merci beaucoup، c'est grâce à vous اللي راني في festival du rire. كون ماشي نتوما اللي كنتو تدعموني، ما je pense pas نقدر نكون هنايا. ميرسي. بالتشجيع تاعكم وكامل اللي امنوا بيا اللي لحقت وين راني، وان شاء الله دائما ندير لكم حاجة نقية وحاجه تعجبكم. ان شاء الله يجوز بخير وعلى خير، ما عندي حتى شك، على خاطر les organisateurs ديالو c'est des gens professionnels، وان شاء الله يد في اليد باش نديروا حاجة شابه للجزائر. انا نقول لكم ارواح ومرحبا بكم. في الليل في السهرة كي طيح هكا العشية تكون النسمه، مليح الواحد يخرج شوية، plus c'est l'été. ماذا بيا كاع نشوفكم في Algérire، خاطر غادي نضحكوا ضحك واحد اخر، كاع نتلاقوا في Algérire.